FM، الكلمة ليك. نجموا، تعرف شنو معناها، فهمني، on investit le marché libyen de manière massive. المشكله الكبيره هو انه اصدقائك معناها وزملائك في الاعلام مش قاعدين يعاونوا فينا، فهمني. احنا عندنا قداش من عام نقول لكم يا جماعه، راهي ليبيا c'est un pays dont certaines zones فيه sont sécurisées. راني انا كي نمشي لبعض المناطق في طرابلس راهي je suis معناها en sécurité كيما لهنا في الجبلي ولا في وحتى اكثر. Bon، مش اكثر. لا، حتى اكثر. شفنا معناتها قاعدين تامين كامل بال hélicoptères وبال لا، فما مناطق من غير هليكوبتر. الجيش معناها كيفاش نقولوا، هي معناها الشعب الليبي وقواه معناها الموجودة على معناها الاجتماعية بالحق معناها elle sécurise. اليوم منطقة كيما بنغازي معناها اللي انتصرت على الارهاب واحد كل شيء، منطقة وين الناس حتى الما 3 ولا 4 نتاع الصباح تلقاها تحوس على الكورنيش يعني. في بلاصة في تونس تنجمش تحوس على الكورنيش، ما تنجمش تحوس على الكورنيش في اوقات متاخرة بالحق ولا بالحق. Donc يا جماعه، يا رجال الاعمال، يا نساء الاعمال، راهي ليبيا اليوم بالحق مفتوحة معناها، فهمني، على المستوى الامني في عديد المناطق. انا عندي une carte de sécurisation de la Libye، يعني فما مناطق تمشي فيهم في ليبيا وانت مؤمن بشكل تام. كنت تمدنا بها ان شاء الله نهبطوها على نهبط نهار على ال site نتاعكم واحد كل شيء. راهو اليوم وفما des gens qui demandent peut-être pas معناها de grands projets معناها، فهمني كيفاش، اما حتى على المستوى معناها الطلب. البارح سمعت سي بسام الوكيل قال كلام اللي معناها qui vraiment réconforte ce que j'ai dit depuis des années. راهو اليوم جمعيات الاعمار في ليبيا راهو ماهمش الخدامة اللي التوانسة فقط، ما عادش خدامه المرمى، ما عادش les électriciens برك، هذوك معناها حاجتهم مئات الالاف منهم. اما اليوم حاجتهم بالاساتذه، بالمهندسين، بالطب، معناها فما حاجة اخرى اللي هي خدمة à distance. Exactement. معناتها تنجم حتى الاداره. قطاع l'informatique ولا ما نعرفش انا. لا لا، علاش؟ Allez en Libye، مشيو. نحكي لك معناتها حتى الخدم ولات à distance. Exactement. يا جماعه، مشيو ليبيا، y a du travail à faire en Libye، فهمني كيفاش. Cap FM، الكلمة ليك.